صدقني زي ما بقول لك كده والله، عكينا في الميد ترم والكويز اللي قبل الميد ترم، وكمان انا مش عارف العمل ممكن يجي ازاي. خايف والله لما اعديش الماده دي، مش عارف انا ممكن اعمل ايه، ومش عارف ممكن في حد يساعدني اصلا، ولا ممكن اعدي الماده دي ولا خلاص كده. انا مرعوب ومش عارف العمل كمان بتاعي ممكن يبقى ازاي. وانا ممكن ارد عليه واقول لك خليني اقول لك احنا ممكن نعمل ايه في الحاله زي دي، وممكن حالات وصلت انها تكون اسوأ من حاله زي دي كمان. بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله. جاي اكلمكم النهارده عن موضوعين اتنين بالظبط. الموضوع الاول هكلمك ان في حالات كانت اسوأ من كده وربنا كرمها وعدت، وانك ما ترميش ودانك لاي حد وما تسمعش اي كلام. رقم اتنين هكلمك ازاي عمل الاورجانيك ممكن يجي وهنعمل فيه ايه. يعني دول موضوعين. هنبدا الاول في موضوع عمل الاورجانيك. هنعمل ايه في عمل الاورجانيك، وممكن عمل الاورجانيك يجي ازاي، شيت النظري بتاعه، العملي ذات نفسه بيجي ازاي، عندنا اصلا كم مركب، هل العمل الاورجانيك ده بيتذاكر ولا معتمد على شغلنا بس. هو ده اللي انا جاي اكلمك فيه النهارده. خلينا نبدا على طول في عمل الاورجانيك. بسم الله. عمل الاورجانيك بيتعمل له الحاجتين اللي هم ايه، هتذاكروا وان شغلك يكون كويس. فعلا انت بيبقى معاك 12 قانون، يعني انت تقريبا في الترم الاول بيبقى عندك 12 قانون او اللي هم 12 ستراكشر، فانت بتذاكر ال 12 ستراكشر وبتخش جوه بيبقى معاك سكيما. السكيما دي اولا انت بتخش بيها بيضه، ما تفكرش ان انت ممكن تكتب اي ستراكشر في السكيما وموضوع الخباثه والكلام ده. لا صدقني هتتفتش قبل ما تدخل، والدكتور هتشوف انت معاك السكيما دي مكتوب فيها حاجه ولا لا. ده رقم واحد. يبقى انت معاك السكيما، ده شغل العملي اللي انت تشتغل شغل بايدك وكده، وال 12 ستراكشر دول انت حاططهم هنا. تمام. بسم الله. انت اول ما بتخش الدكتور بتديك سامبل. عندنا السامبل بيبقوا زي ما بقول لك هم 12 سامبل، كل ال 12 سامبل بيجوا انت وحظك بقى، انت وحظك اني ستراكشر ممكن يجي لك. تمام. وعلى ما اتوقع ان ال 12 قانون او ال 12 ستراكشر اللي كانوا عندنا في الترم الاول في سنه اولى كان البيتا نفسول والالفا نفسول والميثانول والجليسرول الايثانول، مركبات يعني سهل ان انت تظبط الدنيا فيها وسهل ان انت تظبط نفسك فيها. انت تبقى عامل حسابك ومذاكر 12 ستراكشر عامه. اول ما بتدخل بيديك الدكتور سامبل. السامبل دي وانت معاك السكيما، من خلال السكيما بتمشي خطوات واحده. خلي بالك عشان لو اي خطوه عملت لها سكيب، اي خطوه طلعت الريزلت انت مش متاكد منها وشاكك، اولا انت هتكمل بقيه العملي وانت شاكك. اي خطوه غلطت فيها فللاسف انت غلطت في الاستراكشر كله، فانت غلطت في ال10 درجات اصلا بتوع العملي دول، الاستراكشر ده عامه. فعلى مهلك الوقت بيكون كويس عامه، الوقت فعلا بيكون يا دوبك انت بتقدر تخلص نفسك في الوقت بهدوء وبرزانه، فانت ما تقلقش من حته الوقت، ان شاء الله تلحق تخلص. فعلى مهلك او زي ما بقول لك هتمشي واحده خطوات، تشوف الاستراكشر ممكن يطلع معاك ايه. هتبدا بقى انت مذاكر استراكشر 100%. يبقى اولا انت هتذاكر 12 استراكشر، ثانيا هتخش بالسكيما، هتمشي خطوات واحده لحد ما تطلع الريزلت كويسه. اتاكدت من الريزلت، هتبدا تمسك الورقه بتاعتك، هي نفس اللي عندك في اللاب مانوال. الورقه اللي هتجيلك في الامتحان هي نفس اللي في اللاب مانوال، بنفس الترتيب، بنفس فراغات النقط، هي نفس الورقه، مفيش اي تغيير. هو كل تغيير ان هيكتب لك فوق بس ان انت تكتب اسمك والاي دي وبس. يبقى هي نفس الورقه اللي موجوده في اللاب مانوال. اولا وده رقم واحد. رقم اتنين عندك حاجه اسمها شيت نظري العملي. شيت نظري العملي ده بيبقى عباره عن 4 اسئله. انت بتشوف الرسمه اللي قدامك وتكتب اسم الاستراكشر، و4 استراكشر انت بترسمهم. فانت يعتبر لازم تذاكر ال 12 استراكشر اللي عندك، وتقريبا بيبقى في نماذج في يعني مش نفس الاستراكشر بتاع صاحبك اللي هنا او صاحبك اللي هنا. تمام. ده و2 ايكويشن، وعندك 2 ترو فولس. ال2 ايكويشن وال2 ترو فولس دول مبنيين بناء على ان انت لازم تحضر ريفيجن عملي الاورجانيك. مفيش مفر، كده 100% لازم تحضر ريفيجن عمل الاورجانيك. كده اتكلمت عن العملي واتكلمت عن شيت النظري زي ما قلت لك كده. ده بالنسبه لعمل الاورجانيك. اتمنى ربنا يكون وفقني وقلت لك كل اللي اقدر عليه وكل اللي ممكن تكون محتاجه في عمل الاورجانيك. ولو محتاج، لو انا نسيت اي ثغره تانية ممكن تسالني فيها في الكومنتات، هبقى ارد عليك في الكومنتات عادي. وخلينا اخش على الموضوع التاني. تعال ندخل في النقطه التانية، وهي نقطه خطيره جدا ومهمه. انا عايزك تسد ودانك عن اي حد بيقول كلام سلبي
او كلام فعلا ممكن يخليك ان انت ما تذاكرش وفكره ان انت مش هتلحق والكلام ده. انا مش جاي اقول لك كلام تنميه بشريه ولا كلام تحفيز ان انت تتحفز عشان تذاكر ولا الكلام ده. ما هو فعلا ان انا عايزك تذاكر وعايزك تسد ودانك عن الكلام ده، لان الكلام ده ما بيحصلش. وصراحه ابعد عن اي حد بيقول لك الكلام ده، هو مش متمنى لك الخير او عايزك تنزل زي ما هو نازل، هو شايف نفسه نازل فمش هينزل لوحده. ده بالنسبه للشخص ده. بالنسبه للكلام اللي اتقال لك ده، والله العظيم انت هتلحق صدقني. حتى لو عكيت في الميد ترم وعكيت في الكويز اللي خدته قبل الميد ترم وحاسس انت تايه، انت لو بدات من دلوقتي الدنيا هتبقى قدامك زي الفل. ليه بقى؟ زي ما قلت لك احنا زي ما شرحنا قلنا ان هم 100 درجه، معك 60 درجه في الفاينل. ال 60 درجه في الفاينل دول بيبقوا في 10 درجات اورال، فان شاء الله مضمونين بنسبه 100%. معاك 50 درجه في الورقه باذن الله مضمون منهم كتير. اقول لك ليه. انت ال 50 ورقه اللي في الورقه بتاع الفاينل دول، الاسئله دي اتكررت قدامك كتير. انت امتحنت 100 ترم وامتحنت كويز 1 وكويز 2، فكل الكلام ده انت شفت الدكتور بيجيب الاسئله ازاي. المنهج اتكرر قدام عينك اكتر من مره. فال 50 درجه دول صدقني انت بتقدر تحصل، ربنا يكرم ان شاء الله، وبتقدر تحصل منهم نسبه كبيره ان شاء الله. فدول بالنسبه لل 60 درجه. بالنسبه لل 40 درجه اللي انت مقلق نفسك منهم، انت لسه ما امتحنتش العملي، وانا حكيت لك عامل اورجانيك ممكن يجي ازاي، وان شاء الله ربنا يوفقني ممكن اقول لك عامل اتكل في فيديو على طول بعده ممكن بيجي ازاي. فلسه معاك 25 درجه عملي. انت ده كله في الميد تيرم والكويز اللي قبلها بتلعب في 15 درجه. فاضل بعد الميد تيرم فاضل مثلا اساينمنت هتسلمه، فاضل العملي وده عليه جزء كبير. هنركز في ال 20 درجه بتوع العملي، ربنا يكرمك وهتنط نطه كبيره، هتتحفز، هتحس ان انت الحمد لله ان شاء الله ربنا يكرمني واقدر اعدي الماده دي. والله العظيم فعلا في ناس كتير كانت جايبه اقل من كده بكتير في كذا ماده، من مثلا من 15 ل 17 من 40 وانت طالع مثلا، وربنا كرمهم وعدوا. ليه؟ عشان هم فعلا ما سمعوش او يعني ربنا ما حطش في سكتهم ناس تظبطهم زي الناس دي. هو ده مثلا شايف ان هو مش ناوي يذاكر الفتره الجايه، فهو بالتالي مش هيذاكر، فبالتالي هو كده درجاته وحشه، فممكن يشيل ماده. فهو عايزك ياخدك معاه في السكه. ابعد عنه وسد ودانك عنه وما تصاحبوش قوي وتوكل على الله. اتمنى اكون وفقت في الكلام اللي قلته ده كله وبس كده. لو عندك اي اسئله في الكومنتات قولها. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.